ايوا البنات، كي جاوكم الرغيفات؟ كي جاتكم الكيكه؟ يا لالا نوض حدا وجدت كيكة وجدت لهم الرغيفات باش يشربوهم مع اتاي. والمهم خليكم مع la vidéo. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير على خيرين. اخوتي، كي دايرين؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا مزيانين وهانيين ومهنيين. تري فينين وقت تجي مليح. نتمنى ان شاء الله تري مليحه، تري بخير وعلى خير. نتمنى لكم الصحة هنا ان شاء الله. ماني ما تجي تريفيت العائلة غير فيين العائله الثانية تفنتا كي ديري فيين زي سين غادي السنن تفنتا كي دي زي الناظور. تحياتي للناس الناظور وتحياتي للناس الحسيمه. وواحد الاخت فاطمة الزوينة ديالي سولات فيا في ال commentaire، قالت لي مالكي ما حطيتيش؟ راه كان عين باش تحطي. شكرا لك بزاف الغزالة ديالي، الله يفتح لك النعيم ان شاء الله. اختي فاطمة حبيبه ديالي، كان عندي الفيديو في الصراحة اللهم صافي قلت خلي حتى نهار الاثنين ان شاء الله ونحطوه لكم. وشكرا اي وحده كتسقسي عليا، الله يسقسي عليها الخير والربح ان شاء الله. والاخت الحبيبة ديالي اللي قالت لي كنت راني في الدوار ما كاينش ال réseau، دنيا هانيه حبيبه ديالي، الله يسول عليك الخير والربح ان شاء الله. شكرا لك بزاف بزاف. وكنشكر البنات الاخرين، شكرا لكم جزيل الشكر. وكنشكر البنات اللي عندهم القناة وكيتبعوني مازال دابا معايا مساكن وكيتفرجوا فيا، واخا انا ما كندخلش معاهم هما كيدخلوا معايا. شكرا لكم بزاف بزاف، الله يفتح لكم النعيم. كاينين بنات الاصل، كاينين بنات الناس، الله يعمر بهم، الله يخليكم صحيحتكم، الله ينور حياتكم وايامكم ان شاء الله. المهم البنات نبدا معكم الشغل ديال الدار كما كان. اول حاجة غا البنات بديت من كوزينه هي الاولى. غا الحبايب ديالي المعان جمعتهم la cour البنات، نغسلهم في la cour ان شاء الله باذن الله. وصافيه الحبيبات ديالي. وهنا الغدا ما شاركتوش معكم البنات، كان بقى لي الحميص من البارح البنات، هذاك الحميص واللحم الراس كان بقى لي في الثلاجة. وصافي زدت معاه واحد شوية زعلوك، شوية بطاطا مقليه، المهم غير شوية منا شوية منا ديبانيت باش تغدينا وصافي. هذا ما كان الحبيبات ديالي، داكشي علاش ما شاركتوش معكم. صافي البنات هنا مباشرة طلعت للصالون باش نجمعوا ان شاء الله باذن الله. هنا غير البنات كنا كلينا هكا البطيخ العنب، المهم ما كلينا البطيخ والعنب حتى جا الشاف من الخدمة، عاد كنحط لهم ال dessert. واخا شي بعمرات كنتغداو قبل منه، حيت شي بعمرات هو كيجي شوية معطل، كيقول لي بلا علاش كتعينوني غيتغداو. ايوا صافي ملي كيجي معطل كنتغداو قبل منه، وملي كيجي هكايا كنعاوتاني كنخلي حتى نتجمعوا على الغدا باش كيجي داك الغدا بنينه البنات. ملي كيجي مع ديك الجوج 2:30، اما ملي كيجي حتى كتلحق العصر راه بزاف، راكم عارفين الدراري كيضرهم الجوع. واخا حنا غير البنات كنفطروا معطلين الصراحة الله، كنوضوا معطلين كنفطروا معطلين. وهذا ما كان حبيبات ديالي. ها هي جاية المدرسة اللي غتربينا اللي غترجع لينا حادقات. ايوا واش غديروا البنات؟ ما كاين ما يدار الصراحة الله. كتقولي لي خليني غير نعس نرتاح، صافي والله العظيم ولا ها ربي غير تنعسي ترتاحي. والحمد لله والشكر لله. وشكرا لكم بزاف يا الغزالات يا الفنات، والله الا شكرا لكم بزاف، كتفرحوني بالكومونتيرات ديالكم والله العظيم البنات. ما كرهتش يزيد يدخلوا عندي البنات يكتبوا لي commentaire يقولوا لي انا جديدة عندك ويفرحوني، يجعل ربي في الميزان الحسنات ان شاء الله. كاينين الاخوات اللي كيدخلوا عندي بنات الناس بنات الاصل، الله يعمرها السلعة والله العظيم. كيدخلوا عندي مساكن كيحطوا لي commentaire. واحد الاخت عاوتاني من الناظور وقيله سميتها اسيه ولا اسماء، اسيه يمكن. شكرا لك بزاف الغزالة ديالي، ديما مسكينه كتكتب لي commentaire. شكرا لك بزاف الحبيبة ديالي، الله يخلي لك صحيحتك ان شاء الله. هي من الناظور يمكن، المهم راه غتسمعيني غتعرفي شكون حبيبه ديالي. كنشكركم بزاف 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 والله العظيم الا راكم في القلب. اي وحده سبحان الله كنحس بكم، انا عندي واحد الاحساس في شكل والله العظيم. وهذا ما كان. وكنشكر اختي حليمة حبيبه ديالي حتى هي متبعاني القناة ديالي، شحال ما تواصلت معها في فيسبوك، شكرا لك بزاف بزاف. والبنات اللي كيتواصلوا معايا في الواتساب شكرا لكم بزاف، الله يسول عليكم الخير والربح ان شاء الله. والله كاين مساكن كياخذوا النمرة غير باش يهضروا معايا باش يتواصلوا معايا، شكرا لكم بزاف بزاف. النمرة ديالي راها نحطها لكم ان شاء الله، اللي بغات تدخل نتعارفوا مع بعضياتنا، ومهم نعرفكم شكون نتوما شكون انا. والله العظيم واحد الاخت ام سهيل الحبيبة ديالي، الله يخلي لها وليداتها ويخلي لها صحيحتها يا ربي، كانت قالتني عرفينا براسك يا حبيبه ديالي، ويجي نهار ان شاء الله اللي غندير فيديو خاص بيا ان شاء الله باذن الله. علاش لا، تعرفيني شكون انا ومنين انا وش عارف عمري، غتعرفي كلشي عليا ان شاء الله باذن الله. يصبري عليا حتى توصل النهار، حتى يوصل النهار اللي غيكتبها الله سبحانه وتعالى. والله العظيم راكم عارفين دابا جات مع الصيف مع هذاك مع العيد ومع المهم شوية الضغوطات الصافي. هذا ما كان الحبيبات ديالي وصافي. المهم البنات دخلت البيت نعاس، غندوش الطبخ خفيف غير البنات، راه ما فيه حتى شي حاجة ما غنسيقوش، المهم هو نقي اصلا راكم عارفين. سيقت البنات نهار الحد دوزت على كل شيء. ايوا صافي البنات، هاد الروتين ديال نهار الاثنين اخوتي، هاد النهار راه الثلاث ان شاء الله يتحط لكم la vidéo. صافي البنات، نرجع هاد الزربيه نفضتها مزيان البنات، راكم عارفين دغيا كتجمع الغباري، ومع انا ما عنديش ديك aspirateur ديال التشطيبه البنات، راه كنشطبها غير شطابه عادية وصافي. ايوا هذا ما كان، ما عنديش شي زرابي زعما باش ناخذ هذيك aspirateur، يعني واحد الزربيه بيت نعاس، صافي هادشي اللي عندي هنا. غير البنات ندير معكم الكيكه ان شاء الله بالشكلاط، تشهاوها الدراري، قلت نديرها لهم علاش لا. فيها جوج بيضات البنات، انا عندي داك كويس صغير اخوتي، دايرة هنا جوج فانيات، قبيصات الملحة غير البنات. المهم جوج بيضات، جوج فانيات، قبيصات الملحه، وهاد الكاس البنات غندير منه كاس ونص حيت كاس صغير البنات. المهم عندي هنا كاس عامر ونزيد واحد نص اخوتي. صافي الحبيبات ديالي، وكنطربوا السكر مع البيض مزيان البنات. من بعد ما يطلع لي السكر والبيض ان شاء الله باذن الله، ونزيد باقي المقادير. عندي البنات داك الكويس الصغير درت عاود كاس ونص ديال الحليب اولا جوج كيسان، مبقيتش عاقلة. المهم هاد الفيديو كيشرح راسو. المهم كلشي يكون بدرجة الحرارة الغرفه درجه الحرارة المطبخ. ويا ويا هنا نص كاس الزيت البنات، ما يكونش عامرة الحبيبات ديالي. صافي كنطرب كلشي الحبايب. انا كنت سابقه الحليب قبل بالزيت، قلت وعلاش كندير، خصني نسبق الزيت هي الاولى. ايوا هنا راه ست الكاس ديال الحليب عندنا، جوج كيسان ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، ونخلط كلشي وندير النواشف دابا ان شاء الله باذن الله. دقيقة البنات، ال force ضروري، ما فيه والو البنات، ولكن المهم تكون شي حاجة هكا ولا ما هو، ما فيه لا سوسة لا دوده. هاد الطحين هذا الله يعمر راس عجبته قبل العيد البنات، صدق غزال ما شاء الله، ما طلع له لا السوس ولا حتى شي حاجة. وهنا جوج خمارات البنات، واحد الكاكاو المور، انا زدت واحد الكاكاو البنات باش تجيني الكيكه ان شاء الله عاطيه ديك، يعني باش تجي كحلة بالشكلاط، يجي اللون ديالها اسود. صافي هنا غير البنات كنغربل داك الكاكاو. المهم البنات راه زدت واحد كما قلت لكم، تنخلط كلشي وغنشوف ان شاء الله واش مازال خصها ولا لا. وصافي راني زدت واحد الكاكاو المور. المهم صافي خوتي خواتاتي، هكا ان شاء الله باش تكون كيكة ديالي بالشكلاط باذن الله سبحانه وتعالى. ونتمنى يعجبكم la vidéo البنات، ال partage عافاكم، الله يرحم لكم الوالدين، هبطوا لتحت وحطوا like، الله يجازيكم بخير. اي وحده كتفرج فيا وتابعاني من الاول حتى الاخر، حطي الكار، ياه اختي حطي الكار، اختكم راه صافي ضربها الزهمر، وحطوا ال like وعدي انا غوعدي. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. ماشي مشكل، راه كنت غلطه في الهضره، راه ممثلة وكدير شي فعايل لا اله الا الله محمد رسول الله بالكواليس ديالها. ايوا انا كنخلي كلشي، ما كنقطع معكم حتى شي حاجه، ما حبست باش نقولها ويعيد ليا اش كنقول انايا. والله يا البنات الا كنصور معكم ديك الشيء على طبيعته باش تعرفوا كريمة اللي في قلبها على لسانها، واي حاجة كتصورها معكم عادي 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 جدا. انايا ما عندي غرض هكايا حتى فشي حاجه، كنصور ومعايا بنات الاصل، بنات الناس قابلين عليا، واخا كما كيقولوا هما يا قابلين على التراب اللي كتمشي عليه. شكرا لكم بزاف بزاف، والله كنحبكم ونموت فيكم، انتم اللي خليتوني نزيد نصور معكم ونحط لكم الفيديوهات. شكرا لكم بزاف اخوتي، انا معكم ديما معكم ان شاء الله باذن الله. انا الصراحة الله ما كنفشلش، انا كيعجبني نصور ونحط واللي ليها ليها، هذا ما كان الحبايب ديالي، كيعجبني نصور يوميا ونحط. ايوا المهم هذه هي الخدمة ديالي، نتمنى ان شاء الله يسترني فيها الله سبحانه وتعالى ويبعد عليا المحسادين ويبعد عليا المغيارين. راه البنات راه الحسد كاين، والمهم الله يبعد علينا المحسادين. والله العظيم البنات كاين الحسد كيتبعك بالعين، لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم راه لا اله الا عين مذكور في القران البنات، عين مذكور في القران، ديما القران، ديما خصكم اخوتي تقراو القران ديما، يعني نتوما كديروا الشغل نتوما ها نتوما مع القران، فهمتوا اخوتي؟ هذا ما كان. المهم هنا الشاف كان غيطرطقني بالضحك مسكين، جاي نعس زعما نتوما راه جا من الخدمه، عطيت له تغدى زعما صلى العصر الراجل، زعما طلع للجامع صلى العصر ورجع للدار، رجع للدار زعما نتوما فرش قدام الباب ديال لاكوركو. كنخليت لكم الاصوات تشوفوا. ايوا المهم هنا كنت كنهضر مع حفصة وفردوس كنقول لهم خرجوا ما تلعبوش في الرغوه ديال البانيو. ايوا الشاف نعس في العتبة الباب، قال لك شكون اللي غيخليك تنعس، شكون اللي غيخليك تنعس؟ قلت له انت ناعس في وسط الباب، شكون اللي غيخليك تنعس؟ قلت له ربي عاد ما صدماتش عليك حفصة ديالك. عرفتوا واش الراس ديالو كاين غير في العتبة الباب la cour، لا الرجلين يا ربي، الرجلين رجعهم جهة الباب. هاي هي البنات المود ديال الضحك. ايوا بقيت كنضحك عليه، قلت له زعما الراجل راه بغى ينعس، زعما بغى يرتاح. صافي قلت له صافي شبعتي النعاس، هو مسكين ما داش عليه النعاس كاع، ما خلى جرى على منى، ما خلى جرى على فردوس والو. تقول منى كتخرج برا وبقاو حفصة وفردوس، فردوس منعتها ما بقيتش كنخليها تخرج البنات، كدير شي فعايل لا اله الا الله محمد رسول الله، ما كنخليهاش تخرج. المهم واحد المدة ان شاء الله، المهم راه عندها عقوبه. ايوا صافي. المهم احسن حاجة هي الدار اللي كتربي البنات، نكذب عليكم كذابه البنات الا الدار اللي كتربي. اما الزنقة الحبايب ديالي، سوا ولد سوا بنت، ما تخليوش وليداتكم يعيشوا في الزنقة حياتهم كامله، راه الله يستر يا ربي. راكم عارفين ما بقى ثقه، ما بقى. هيا البنات احسن حاجة هي تستروا وليداتكم في الدار، والله الزنقة ما كتربيش اخوتي. هادشي اللي كاين الحباب ديالي. وهنا كنضحك على الشا، كنموت عليه بالضحك، كنموت عليه بالضحك. قلت مسكين بغى ينعس زعما، كنقطر له الماء على رجلين بالعانيه البنات. شوف شحال كنتعدى، شوف وليت كنتعدى عليه نيشان، ما كاينش. دابا هو رجلين جاوبهم في الباب ديال la cour ياك، كل غندوز بالماء كندير راسي زعما بحال اللي قصتو، كنقول لا سمح لي راه ما شفتكش، وانا بالعانيه البنات كنقطر عليه الماء. ايوا والله العظيم الا الموت ديال الضحك، كنت غنطرطق بالضحك عرفتي شي. والله يا البنات الا كنت غنموت بالضحك، مسكين بغى يرتاح. قلت له واش كاين شي واحد خصو ينعس يجي ينعس في وسط الطريق؟ قلت له راه غيصدموا عليك الزغبي. في التالي صافي ناض البنات، ناض هز القران صافي كيقرا القران ديالو ودخل دوش صافي وخرج مشى للجامع. الشاف مسكين. قلت له صافي من هنا الفوق نخليوك تنعس صافي نمشيو برا، واخا الحرارة نمشيو نجلسو برا ونخليوك انت تنعس. والله يا البنات بغى ينعس يدخل البيت، الحرارة يا البنات. علاش هو كينعس تما؟ على حسب شوية كتجبد الهواء فهمتوا. اما هو هاد الرياحه ما كيديرهاش هو، كنديرها غير انا، كيقول لك راه ما مزياناش. ايوا قلت له خليها لي حيت جابها لي غير على حسابي انا وصافي فهمتوا. كيقول كيشوفني هكايا العيا في كوزينه والحرارة وداك الشيء جابها لي زعما تبقى نديرها في كوزينه ملي نبقى نوجد شي حاجة هكايا. ايوا كيفكر فيا وصافي مسكين الشاف، الله يخلي له صحيحته، الله يطول ربي في عمره والله يخلي لهم صحيحتهم يا ربي. هذا ما كان الحبيبات ديالي. ايوا صافي المهم البنات صافي هنايا راه المهم طرطاقت عليه بالضحك والله الا. ايوا هنا قلت علاش ما نجيبش نورق المسيمنات ديالي في la cour وندخل ان شاء الله نطيبهم. صافي هنا دخلت البنات شعلت جوج مقلات. هنا كانت المغربة البنات قريبه، ما بقى لها والو، ما بقى لها والو تأذن. دايرة جوج مقلات البنات. ايوا خف نزربن. ها انا وجدت الغطر ديال المسمنات البنات لوليداتي مع محمد، قالت لك شهيت الشكلاط مع الملاوي. ايوا صافي قلت له نديرها لك، علاش ما نديرهم؟ والله الا نوضت غير على قبل البنات درتهم على قبل، نوضت تك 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 درت الملاوي لالا، وموراها درت الخلط ديك الكيكه، ها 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 حشيتها في الفران مع الكيكه الشكلاط دغيا كطيب، خصها غير تنشف وصافي. صافي دغيا دغيا وجدت هادشي اخوتي خواتاتي. مع الشاف مشى للجامع كيبقى في القهوة حتى كيصلي العشاء عاد كيجي، وحنا ما شربنا هاد اتاي البنات مور العشاء. المهم هادشي اللي كاين، ما بغيتش نشرب انا واتاي انا وليداتي، كنعين هو حتى يجي كيعجبني نشرب معاه اتاي. ايوا صافي مع انا كهموني الملاوي مع الطياب ديالهم وداك الشيء ما كان فيا ما ياكل الصراحة الله. والدراري كانوا برا عاوتاني محمد ومنى. ايوا صافي حفصة وفردوس عطيت لهم هكايا، قسمت لهم هكايا كلاو. ايوا هادشي اللي كاين. شوفوا البنات الملاوي طلع غزال فن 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 مورق وخفيف، اش غنقول لكم يا البنات. المهم البنات ملي غتحافظوا عليه غطيلو بالمنديله وحشيوه في شي ميكه هكا تكون ديال ميكه تكون عندها اليدين، حشيوه داك الغطا كامل. هاد الناس راه كيبقاو فنين. وانا ديك النهار فاش جات عندي اختي غطيتو غير بالمنديل ومع الشرقية البنات ويبسوا لي، والله الا ما نعرف فين كان عقلي ما درتش ميكه. قلتها للشاب قلت له ما نعرف فين كان عقلي ما درتش ميكا الغطر ديال الملاوي هذاك الفوقانيين، والله الا يا البنات الا ضربهم الشرقي. ايوا شوف سبحان الله فاش غطيت لهم البارح بالميكا بقاو فنين. ايوا صافي يا خوتي خواتاتي، ونتمنى ان شاء الله يقبلوا عليا اختي وراجل خالتي وراجل اختي. ايوا المهم الله يجي لهم الخير والربح، الله يرقب عليهم الخير والربح ان شاء الله كما كيرقبوا عليا، الله يرقب عليهم الرزيق والبركة والصحة ان شاء الله وطولة العمر يا ربي امين، وشي حجه ان شاء الله المسلمين اجمعين يا ارحم الراحمين. والله يطول ربي العمر لكل واحد يا سيدي ربي الحبيب، واللي مشى عندك يا سيدي ربي الحبيب رحمه ودخل عليه الرحمة والمغفرة يا ربي، اغفر الله يرحم جميع اموات المسلمين يا ربي. وصف البنات الحبيبات ديالي راه دايرة هنايا غا البنات شي كاس ونص ديال الحليب، المهم ودايره معاها البنات واحد جوج معالق ديال السكر سنيده على حسب الحلاوة اللي حبيتو نتوما، ودرت البنات شوية واحد نص ديال الكاكاو المر نص الباكيه ديالها غا البنات. صافي الحبيبات ديالي. المهم كما قلت لكم البنات درت نص معلقه ديال المايزينا نشا صافي، ونخلط كلشي البنات ونرد على البوطه. سمحوا لي راه كتغوت حفصة دوخاتني. كنخلطوا كلشي البنات وكنردوا على البوطه تتعقد لينا ان شاء الله. غنزيدوا عليها هكا شي جوج طروفات الشوكولاتة هكا، وزدت عليه حتى داك الكاكاو حلوة البنات. هاد الشوكولاتة خلطت فيه باش تجي بنينه. والصراحة الله جات روعه يا البنات، مع هاد الكيكه جات فنه فنه. كيكة حماقوا عليها الكتاكيت ديالي، عجبات ليهم. ايوا البنات الله يعطينا باش نفرحهم، والله العظيم حاجة بسيطة راه غيفرحوا بها. الله يعطينا باش نفرحهم يا ارحم الراحمين، هذا الشيء اللي كنطلبوا الله سبحانه وتعالى. صافي هنا البنات من بعد ما نزلت الكسرونه ديالي مع هاد الحرارة هادي، صافي تما دوبت ديك الشكلاطه البنات، ودرت واحد نص معلقه هكا ديال الكاكاو ديال كولاكاو، الا عندكم ولا ما عندكمش صافي ديروا غير الشكلاط ديال 2 دريال. صافي الحبيبات ديالي، وهنايا الكبيدات نتقب الكيكه ديالي كاملة ونخوي فيها ديك الصوص الشوكولا. الكيكه خلاص راه باردة وصوص الشوكولا سخون، يعني الا كانت عندكم الكيكه سخونة ديروا عاود صوص الشوكولا بارد، يعني كديو العكس ديال هذاك. صافي الحبيبات ديالي، وكنكب ديك الشوكولاط كامله، والمهم نقطعها دابا البنات مباشرة باش تدخل فيها ديك الشكلاط، نقطعها ونديرها في الثلاجة يا الحبيبات ديالي حتى يجي الشيف من الجامع ان شاء الله، ونحطها هكاك فوق الطبلة باذن الله. راه حطيت معكم الطبلة ديال ال goûter البنات، دابا تشوفوها ان شاء الله باذن الله. غير لاحظوا الفيديو وتبعوا اختكم، واللي وصلت معايا هنايا اختي حبيبتي الا كنتي مازال معايا هبطي حطي ال like، نفكرك في ال like واشتركي في القناة. القناة راه محترمه وزوينه، تستحق الاشتراك وتستحق الدعم، يعني غير مع ما لقيناش الناس بنات شي ولد الناس ولا شي بنت الناس اللي غتدعمنا ايوا الحمد لله والشكر لله، يدعمنا الله سبحانه وتعالى، هو اللي قادر على كل شيء. صافي مع الشوكولا ذقتها البنات غزاله فنه فنه. ايوا صافي نديرها في الثلاجة نيشان البنات. وهنا جيت باش نعمر اتاي نيشان من اتاي البراد، ما كاين ولا شلل اتاي ولا شلل هاد اتاي البنات النوع مزيان الصراحة الله كيعجبني اتاي ديالو الصراحة كيجي به غزال. ايوا صافي المهم قلت لكم يلا خليكم معايا باش نحطوا الطبيله ان شاء الله. وهنا البنات كان اتاي تشحر، صافي نزلته درت له النعناع. ايوا صافي دابا نحط ان شاء الله الطبلة غير البنات، الطبلة على قد الحالة الحبيبات ديالي. هنا غير حطيت سبحان الله والشاف يجي وييه، انا كنت كنحط غير على الله باش نصور معكم، زعما قبل ما يدخل هو خصني نصور معكم، نصور فراحتي نقد فراحتي، فهمتوا؟ دابا ملي كيكون باهم ومعايا البز، داك البز اكثرية حافصه كدير مثلا كتهز لك الطبسي اولا زعما كاين بابا معايا اللي غيدافع عليا، حيت انا بوحدي لا بوحدي كنعطيها الشحط طير انا نعطيها الشحط وطير لهيه، وملي كيكون باها لا كتكون مدسره عليا، فهمتوا؟ ايوا صافي الحبيبات ديالي، وهنا بغيت ناخذ معكم واحد الطريف ديال الكيكه ان شاء الله باذن الله البنات، وتشوفوا كيفاش جات خفيفة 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 يا البنات، وجات غزاله الصراحة الله. اللي مشهيه هكاك كيك ديال الشكلاط ونوضي يا اختي ديري كيكة لوليداتك ما تعكزيش، كتجي غزاله غير البنات، واخا ديروها غير بالماء هكا، هذيك اللي كنت كندير معكم شحال هادي حتى هي كتجي غزاله، غير انا هاد المرة درت فيها البيض. ايوا صافي هذه هي الطبيله ديال اختكم كريمة. دابا تكب معكم واحد الكويس ديال اتاي، شوفوا كي جا، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. واللي بغات تجي تشرب معايا اتاي مرحبا بك الزوينة ديالي، مرحبا بك والف مرحبا. كنتمنى ان شاء الله يجي عندي شي حد، والله مرحبا بكم كاملين، الناس د الخارج، الناس د المغرب، مرحبا بكم والف مرحبا. اي وحده كتفرج فيا، كنوجه التحية لخالتي فاتحة اللي من فرنسا، تحياتي ليك الحبيبة ديالي، ما عرفتش دابا واش في المغرب ولا مازال في فرنسا ولا، المهم نتمنىك تكوني بخير وعلى خير. مسكينه كانت متبعاني كتخدم الفيديوهات ديالي، جزاها الله خيرا، الله يفتح ليها النعيم ان شاء الله، الله يعطيك شي حجه ان شاء الله يا ربي امين. والله البنات اللي كاينين الله يعمرها سلعه، الله يعطيهم شي حجه ان شاء الله، الميمات الخواتات. يلا خليتكم على خير الحبيبات ديالي، مع السلامة.